طبعا نحن بمحطة فيلي برانت علي، راح نروح على بازار. هذا البازار بيفتح يوم الثلاثاء ويوم السبت. هلا رايحين عليه ونصوركم اياه. السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ طمنونا عنكم، شو الأخبار؟ إن شاء الله يكون كل بخير. شايفين الزحمة وكيف الناس جايين على الطريق؟ فموجود هنيك بازار رايحين نزوره ونصوركم اياه عشان نشاركه معكم، فخليكم معنا بهذا الفيديو. الفيديو كتير حلو والبازار كتير كبير. اللي بحب يعرف وين موقع البازار راح احط لكم الموقع بصندوق الوصف. اليوم في زحمة مثل ما شايفين لأن الجو صحو ومشمس. يا جماعة إذا بدكم تجوا على البازار تعالوا الصبح بكير لأن البازار كتير كبير، بحتاج لوقت مشان تتسوقوا. أنا راح أصوركم قسم صغير من البازار حتى تشوفوا بعض الأسعار الموجودة فيه وكمان مشان تتعرفوا عليه. هون عنا الجرابات، الجراب هون ب1 يورو، شايفين؟ هون عنا هدول الجرابات، 3 جرابات فيهم ب2 يورو. هون ألبسة داخلية قطعة ب1 يورو. أنا بس عشان نشوف الأسعار وتشوفوا البازار. والله الكنزة ب15 يورو، ياقة عالية. هي البيجامة كمان 15 يورو. هون عم بيع إلكترونيات. شوف هون كمان شو عم بيع، ألعاب أطفال. هون ملابس. هاي الكنزة ب6 يورو. شوفوا هذا الروب ب10 يورو، الطويل هذا تركي، يعني ماركة تركية بدك تقول، يعني نفس البضائع التركية. هون عندنا المعطر 8 يورو. هذا نسكافيه يمكن 9 يورو. فناجين، كاسات. هون حي الله قطعة ب5 يورو. هدول البلوزات، شوف هاي البلوزة كمان. هون تنورة ب10 يورو القطعة الواحدة. هاي البيجامة شوفوا ما أحلاها، سعرها 5 يورو. الطفل بيجامة كاملة فوقانية مع تحتانية. هذا عم بيع شامبو وصابون. شوفوا هذا الشامبو، هذا بنباع بال DM، يعني كل الناس بتعرف هاي الماركة بال DM. سعر القطعة 9 يورو، هون عم بيع القطعتين ب9 يورو. هذا الماركة هاي معروفة بال DM. هذا عم بيع سجاد، شو قد السجادة؟ 90 يورو، هاي كبيرة. هون المحلات كلها عم تبيع سجاد، يعني سوق للسجاد، السوق كتير كبير. هذا عم بيع حنفيات مطبخ، خلاطات. شايفين السوق ما أكبره؟ هذا عم بيع سكاكين مطبخ، 12 سكينة ب6 يورو مسجل. البناطلين، بنطلون جينز ب10 يورو. في كمان سوق للخضرة. هذا البرتقال سعر الكيلو بيورو ونص، والأربع كيلو ب5 يورو. هي الموز فيه سعر الكيلو ب3 يورو ونص، و2 كيلو ب6 يورو. هون فريز، كرز، هدول الأتراك عم يحكوا. هون البطيخ، البطيخة واحدة ب2 يورو وثلاثة ب5 يورو. الخيار الكيلو ب3 يورو ونص، 2 كيلو ب6 يورو. هاي البندورة. هاي جبنة المثلثات بيورو ونص الوحدة. في هون كمان جبنة قشقوان. بس يعني أنا حابب أفرجيكم السوق وشوف شوي من الأسعار الموجودة. يعني ممكن في ناس بيتهم بعيد، يعني حابين يتعرفوا على السوق قبل ما يجوا، مثلا إذا كانت الأسعار مناسبة لهم ولا لا، أو المنتجات الموجودة فيه. Bir tane açtım ya. Fiyat ne kadar? Abi 4 euro. 4 euro. قال لي سعره 4 يورو. 4 euro. اي كيس بتاخده ب 4 يورو. Bu abi ne kadar fiyat? 4 euro. 4 euro. Tamam sen seçtin abi. Can nasıl istersen abi. Hiç sıkıntı yok. Probieren abi, probieren. Dur abi dur ne? Erstmal probieren. Probieren. Denesin, denesin. Almayınca Wenn gut, kaufen. Wenn gut, kaufen. Wenn nicht, dann nicht haben. Nicht, muss nicht kaufen. Eyvallah. 5 Euro, Woher kommst du? 2 mal 8 Euro. Arabisch? Arabi, Türkiye. Aa, Türkçe biliyor musun? Biliyorum. Oğlum, Türkçe niye konuşmuyorsun? Das ist halb Kilo. Yoksa bu da güzel yani. Bu karışım da güzel. Bak abi nasıl hoşuna gidiyorsa. Bir tane alabilir miyim? He? Bir tane alabilir miyim? Tabii. Bir tane. Sen istiyorsan al abi. Hoşuna gidiyor mu ama? Tadı güzel mi? Güzel. Sen YouTube video mu yapıyorsun? YouTube mu? YouTube, evet. YouTube Arabi. Komple al. Burası neresi abi? Bu adres isim ne? 3 olur mu? Gezdikçe. Gezi Kitchen. Abi 3 yapabiliyoruz mu? 2 tane alacak abla. Ya ver ver abi. Ama tadı çok güzelmiş ha. Vallahi. İyi açtım denedim abi. Al abla. Şimdi açtım, şimdi açtım. Hepsi aynı zaten. Allah rahmet eylesin. Önce oraya bunu veririm. Oğlum tezgah. Bir tane alabilir miyim abi? Boşalttın tezgahı ya. Aynı bir tane. 4 Euro, 4 Euro, komm, 5 Euro, 5 Euro, 6 Euro, 6 Euro, 7, 7, 7. 4 Euro, 4 Euro. كمان بنفس البازار في سوق المستعمل ضمن البازار، محطوط في قسم لحال. هلا هون هذا السوق المستعمل. إذا بدك تشتري شي مثلا للبيت في السوق المستعمل، يعني الأسعار رخيصة. هلا وصلنا معكم لنهاية الفيديو، أتمنى يكون عجبكم، وإذا عجبكم لا تنسوا تدعمونا ب like واشتراك في القناة حتى يوصلكم كل شي جديد، لأني راح أروح على بازارات تانية ونصورها ونشاركها معكم. دمتم بأمان الله وحفظه ورعايته، وإلى لقاء قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.